دي اسمها عيد الخير، فيها دوريتوس وشيبسي، كل واحد يروح ياخد واحده ويسيب لي اللي وراه واحده، ماشي؟ بس مفيش ناس تفصى تاكل الدوريتوس كله، انا بقول لكم. السلام عليكم. عليكم السلام. منورين يا ده مين ده؟ رجاله. تعرفيه؟ لا. تعرفوا؟ ايه ده؟ انتوا تعرفوه؟ لا. ده ايه ده كده حاجه كلها؟ انا هحسبكم دماغكم، نط عليه نط عليه نط عليه. انت اللي دخل في ايه؟ ايه ده؟ مالك يا حبيبي تعيط ليه؟ دخل في طول ايه ده يا عم انت حاطط العيال طوب يا عم؟ ثواني بقى انا هجيب لك حاجه انت بتحبها قوي من وانت صغير. ماشي ما اشوف. جبت لك بقى اللوليتا بتاعت زمان. انا هاخد بقى ايه بقى الحمراء عشان ايه بقى؟ عشان بحب البطيخه جامده قوي. لما اشوف دخل في ايه؟ ايه ده لوليتا؟ ده انا بقالي سنتين ما اكلتهاش. انا هاخد بقى بتاع الموز. اوبا، ايه ده؟ انت شايف اللي انا شايفه؟ حاسس اللي انا بجيبها حاسه؟ زمان يا دي اسطى بتاع من البرتقال. وجامده قوي. لوليتا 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 لوليتا. ايه ده؟ ده في بوس ماشي على الحيطه. بورس اللي انا بخاف منه. لا بوس ماشي على الحيطه. ايه ده؟ يا ابن الحرامية. ما تاكلش شيتوس حراق هيوجع لك بقك. طيب ما تشربش ميه كتير كرشك هيتخن. طيب هات واحدة يا اسطى. عايز واحدة من عين الاتنين. خد. يا عم القرف ده يا عم الله يعرفك.